امبارح بعد نهار حافل تعبت فيه، روحت نجري شديت فرشي باش نرقد، قعدت نتفرج شوية في السقف. الاولاد راهم جاي فيها sad boy، يلا غالب نقعد برشا باش نرقد. فجاة مخي قرر من غير حتى سبب انه يذكرني اللي انا عندي chaîne قديمة يمكن عندها 6 سنين. بما انه ما حبش يجيني النوم، طول حليت التليفون متاعي ومشيت لوجت على ال chaîne القديمة على اساس اللي انا كبرت وباش نرجع بالذكريات. حرفيا حليت ال chaîne نلقى حاجات غريبه، ما فهمتش انا كيفاش كنت عايش وقت. باهي، اي واحد تو باش يسالني باش يقول لي ماك شنو كان المحتوى نتاعك؟ للاسف كان محتوايا Free Fire. ليه؟ اللي يعجبك فيا من الاول دخلت نهبط في فيديوهات نوري فيهم في الاحتراف نتاعي قبل ما ندخل في المحتوى الصحيح. ما فهمتش كيفاش ما نجحتش وقتها، كنت سابق عصري بالرسمي. بالله تفرج ال qualité، تفرج ال qualité، تقولش عليا نلعب. برجولية لازمني تصفيقة، خاطر بالرغم من ال qualité هذه الكل اليوتيوب ظالمني وقتها ما حبش يطلعني. اعطوني سبب واحد يخلي اليوتيوب ما يطلعش فيديوهات كيما هذه. حرفيا من بعدها ظهر لي هبطت 10 فيديوهات كيف هذيك، ومن بعد فجأة قررت اني ندخل في الصحيح. هبطت لهم فيديو بعنوان سألعب مع الناس وسأرى لو سيصدق انني اصور فيديو على اليوتيوب. بلا علينا من الكتيبة المعاقل، انا راني فهمت كل شيء كان حاجة واحدة، وينو الانجاز في انك باش تصور فيديو يوتيوب؟ يعني حرفيا ما فهمتش شنو هي الحاجة اللي ما تتصدقش وتحب العباد يتصدموا منها. خويا من غير ما نحكموا على الكتاب من غلافه، وخلينا نمشيو نعملوا طلة بالك نطلع عملت فكرة كياس حنت الفيديو. السلام عليكم خويا، تعرف انت مالك عندي chaîne يوتيوب، نجم انا يعني الفيديو هذا يعني كان تحب انت باش يهبط على اليوتيوب الفيديو يعني، وكان ما تحبش انا نهبط ما تحبش. يعني اول حاجة ما فهمتش انا مع شكون قاعد نحكي بالضبط، فما حد يجاوب فيا، قاعد نسال وحدي كل مهبول. ويزيد وين الانجاز في انك عندك chaîne يوتيوب؟ ما فهمتش انا لتو. ليه؟ اللي يعجبك فيا عايش دور المشهور ونخدم باحترافيه، نعمل تحب نهبط الفيديو ولا نخاف ليش كي بيا شبيك انت؟ ما كيفاش خويا، تحبنا ننزلوا الفيديو على ال chaîne يوتيوب ولا ما تقبلش يعني ما ننزلوش؟ خويا تسمع فيا خويا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. فل صرفقني ب mute من اول الطرح، وانا مازال عندي امل باش يجاوبني يقول لي هبط الفيديو. اللي راجل مسكين دخل يلعب في طرح على روحه، خرجت له وانا ضيقت، هبط فيديو ولا ربي معاه. تعرف انا شنو ضحكني بالرسمي برجولية؟ لازمني نوريه لكم ال description تاع الفيديو. بالله يا مرحبا الملكيون، اتمنى ان تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد على ال Free Fire، وارجوكم اريد الحصول على جائزة ال1000. مش تسألني شنو هي جائزة ال1000، ما نحبش نقولها، هي درع اليوتيوب. الله غالب خويا الله غالب. لا تنسوا بالنسبة لمن يريد جوهر كهو الوليد زال هني لازمني تو نمشي الناحية هذا اللي كده. بعد هذا الكل قعدت وهبطت فيديو مقلب ال noob مع المتابعين. هي ال chaîne تو فيها 10 abonnés وانا وحدي عامل ب9 كونتوات، ما فهمتش اناهم المتابعين اللي عملت فيهم المقلب. برا خويا ربي يستر كهو. السلام عليكم، انا noob، تعرف مالك في اليوتيوب؟ okay صدقني يعني لو اجبت على السؤال هذا راح تربح معنا جائزة. انا يعني اعمل في اليوتيوب شنو اكثر كلمة نقولها انا يعني في اليوتيوب؟ ليه؟ اللي يعجبك فيه مازلت تو عايش دور المشهور انا واللي يعرفوه العباد. طفل مسكين كر على روحه، سالته قلت له تعرفني ولا؟ قال لي اي نعرف. ماشي يبالو باش نصيبه باش ندخلوا نلعبوا وتروح كي العباد. يا اخي لقاني نسال فيه على اكثر كلمة نقولها انا، ظهر لي انا بيدي ما نعرف فيها شنو هي الكلمة، juste حبيت نعمل فيديو هكا وحبيت نضيق هي وما فهمتش انا. تو ثبت روحك، تو باش تعمل مقلب ولا باش تسال العباد على اكثر كلمة تقولها ولا شنو هي باش تعمل بالضبط؟ يعني نحاول يعني اني هاي الاحترافية وهاي ال qualité وهاي الدنيا. هكا هو عاد الاولاد يزيد، وانا من بكري قاعد نفضح في روحي. هكا هو الاولاد تبعوا احلامكم، هاكم تشوفوا انا كيفاش كنت. كون قال لي شي نهار شنو ولي انا احسن واحد. هو قال لك العظماء الكل جاهم فكرة تحت الاشجار وكل شيء، يعني انا لقيت الشجرة هذه. الو تو انا تو تحسرت تو في خير الدنيا.